هنتكلم النهارده عن شويه اخبار نادي الزمالك، فيها الحلو وفيها الوحش. بس الحلو يعني بزياده حبتين المره دي. رقم واحد، حسام الزناتي خلاص هيكون المدير الفني لنادي الزمالك، بس لما عمل جلسه مع الكابتن حسين لبيب كان له شويه مطالب. رقم واحد، هو عايز صلاحيات كامله لمنصبه، والناس اللي هتساعده هو اللي يختارهم، علشان هو كده كده متحمل المسؤوليه والنتيجه بتاعت اللي هيختارهم وبتاعت الموسم ان شاء الله. وده انا شايفها حاجه حلوه. هو كمان عايز من الكابتن حسين لبيب ان يوفر فلوس المستحقات المتاخره للاعيبه عن الموسم اللي فات عشان يبداوا، وهجيلك في النقطه دي لان هي نقطه ايجابيه كمان، عشان يبداوا الموسم بشكل حلو، اللعيبه ما يبقاش عندها اي عذر، اللعيبه ما تفكرش في حاجه، فاللاعيبه يكون تفكيرها الاساسي في الموسم وبس، مفيش تفكير تاني، مفيش تفكير ان هي ليا فلوس، مفيش تفكير ان هي ليا اي حاجه. وده اهم حاجه، وده رقم واحد بالنسبه لنا ولازم نركز على دي، لازم باي شكل كان. فده رقم واحد بالنسبه لحسام الزناتي. كمان رقم اتنين يعني، رقم ثلاثة، طلب ان تواصله المباشر في النادي يبقى مع الكابتن حسين لبيب بس ونائبه اللي هو هشام نصر. قال لك محدش تاني يتدخل في شغلي، انا كلامي مع الكابتن حسين لتطوير اي حاجه في النادي، لمستحقات لعيبه، رغبات لعيبه، في لاعب جه يتكلم معايا يتكلم مع الكابتن حسين لبيب بس والكابتن هشام نصر. طلب الاستعجال في ان التيشيرت بتاع النادي يبان كمان ويتضح ملامحه، والتيشيرت يبان للجمهور عشان يبدا الاسطوري يشتغل وكده. ودي نقط ايجابيه تانيه هنتكلم فيها. اللي انا شايفه من كلام حسام الزناتي ده ان هو جاي يشتغل، هو مش بتاع كلام، هو بتاع شغل وافعال. والطلبات اللي طلبها انا شايفها عاديه جدا، وهي طلبات بيزك لاي حد. طلب كمان ان يبقى في ميزانيه خاصه بفريق كره القدم في جنب الواحده، سواء بقى من المجلس، سواء لو في شركه كوره اتعمل تبقى شركه الكوره، هي تبقى في ميزانيه خاصه لكره القدم في جنب، علشان ساعه لما اللعيبه يجي لها فلوس او ميعاد فلوسها ياخدوه. هو عايز يدي اللعيبه مستحقاتها في وقتها، وده شيء انا شايفه جميل جدا جدا جدا. طالب بان كمان الاستئناف بتاع نادي الزمالك للفيفا او محكمه كاس في ايقاف القيد التاديبي، يحاول المستشارين القانونيين في الزمالك يقربوا الميعاد شويه، علشان القيد لو اتفتح في يناير يعرف المجلس يوفر له فلوس اللي هي الميزانيه الخاصه بكره القدم في جنب، علشان يعرف يجيب تعاقدات تفيد النادي. فهو هيشتغل كمان على ان هو يبعت سكاوتنج للاعيبه معينه شباب، وكمان يركز مع لعيبه معينه الزمالك هيكون محتاجها، فالقيد لو اتفتح في شهر يناير هيقوم رايح جايبهم على طول. فانا اللي انا شايفه من الراجل ده ان الراجل ده جاي يشتغل بجد والله يا جماعه. الراجل ده مش جاي يضحك علينا ولا يهزر ولا بتاع، لا الراجل جاي يشتغل، الراجل جاي يشتغل، والراجل جاي عايز يبين شغله. بس طلباته هفضل اقولها على طول ان ده البيزك لاي نادي، ده الطلبات العاديه لاي مدير رياضي في اي نادي، ده الطلبات العاديه في اي نادي اصلا لو ما فيش حتى مدير رياضي. ده متطلبات لازم تبقى موجوده، فلوس اللعيبه في ميعادها، فلوس علشان القيد لما يتفتح طالما ناديك قيده مقفول يعني، او في العادي طالما القيد موجود وانت عايز تشتري لعيبه انت محتاجها يبقى معاك فلوس تشتري، فكده ده اهم حاجه، ده المنطقي، ده اللي لازم يحصل. انا شايف كده، شايف ان الراجل بحسب كلام ناس كتير قوي انا والله ما اعرفه خالص، بس كل الناس بتتكلم عليه ان هو حاجه كبيره قوي، راجل بتاع شغل فقط، مش بتاع بقى كلام ولا سوشيال ميديا ولا اطلع على التلفزيون ولا اقول ولا عيد ولا زيد، لا هو بتاع شغل، شغلي اهم حاجه. فشايفها خطوه حلوه من نادي الزمالك ان الراجل ده يجي. نخش بقى على اخبار ايجابيه تانية. عندك نادي الزمالك خلاص اللاعيبه ذات نفسها مبسوطين جدا وفرحانين ان مستحقاتهم المتاخره هياخدوها خلاص، لان الزمالك جمع المبلغ على فلوس حسام عبد المجيد اللي جت من بره، وخلاص المجلس اكد للاعيبه ان الفلوس دخلت خزينه النادي، ما راحتش الكابتن حسين السيد او اي حد دفع فلوس، واللعيبه هتاخد مستحقاتها قبل ما الموسم يبدا، المستحقات المتاخره كلها. فاللعيبه في حاله انبساط اصلا وفي حاله فرحه، لان هم داخلين الموسم خلاص بفلوسهم معاهم، وتقريبا هياخدوا فلوسهم النهارده خلاص ما فيهاش كلام يعني، ان فلوسهم معاهم وهيبداوا الموسم بجد ومعاهم فلوسهم. ده اكتر حاجه مفرحاه، تركيزهم الكامل هيبقى على الموسم، على الكوره بس مش على حاجه تانية. ده حاجه جميله قوي من المجلس كمان. خبر ثالث مفرح ان نادي الزمالك خلاص تواصل مع صلاح مصدق ولموا 400,000 دولار وهيدوا له القسط الثاني عشان يخلصوا من موضوع صلاح مصدق. فتعجل كمان في حته ايقاف القيد التاديبي بين المستشار القانوني او المحامي بتاع صلاح مصدق او وكيل اعماله يبعتوا للفيفا ان خلاص فلوسهم جات لهم، او ما يبعتوش حاجه ثانيه خلاص للفيفا لان هم اتنازلوا عن القضيه وكل حاجه،
فما يبعتوش حاجه للفيفا، فالفيفا تعرف ان الفلوس راحت لصلاح مصدق، فالموضوع انتهى. يبقى كده الزمالك خلص قواضيه كلها في الفيفا ما عدا قضيه واحده تقريبا، فالزمالك يعتبر خلص كل حاجه، فالقيد لازم يتفتح له، لان هو عمل حاجه اعجازيه، دفع حوالي 7 مليون دولار في الفتره دي للاراضي بتاعه الفيفا، بتاعه الرخصه الافريقيه كمان وبتاعه الفيفا، عشان القيد يتفتح للزمالك. دي اخبار حلوه كمان. خبر جميل قوي كمان، في ديزاين موجود لتيشيرت نادي الزمالك، التيشيرت الاساسي اللي هو الابيض المنقط من الجنوب ده مع العلم في النص بالخمس نجوم. التيشيرت ده عجبني جدا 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 قسما بالله، تيشيرت حلو قوي، وناس كتير منزله ان ده التيشيرت الاساسي بتاع الزمالك، وناس كتير قالت ان هو ده التيشيرت فعلا، وفي ناس من على السوشيال ميديا الزملكاويه قالوا ان ده التيشيرت، وزعلانين ان هو بان، لان بيقول لك كان في شغل حلو قوي معمول للتيشيرت ده، شغل جميل قوي لتقديمه وبتاع، فزعلانين لان التيشيرت معاهم من فتره ما رضوش يتكلموا وبتاع. بس انا شايف التيشيرت كمجمل جميل جدا. اللي عاجبني اكتر التيشيرت البديل بقى اللي هو الاخضر او المدي على ازرق في اخضر ده، يا خرابي على جمال التيشيرت ده. انا التيشيرتين دول انا هجيبهم، يعني انا اتدبست في التيشيرتين، بس التيشيرت الاخضر ده ايه ده؟ قسما بالله تيشيرت فاجر فاجر، انا ما شفتش التيشيرت بالحلاوه دي للزمالك من سنين يعني. التيشيرت ده قسما بالله كل تفصيله فيه جميله جميله، تيشيرت مذهل يا جماعه بجد والله. والتيشيرت الابيض انا اول مره شفت تيشيرت ابيض الزمالك من سنين كتير، في شغل حلو، شغل حته التنقيط وبعدين الخط يمشي وبعدين العلم في النص وعليه 5 نجوم، ده جميل جميل. اخيرا في تجديد، مش العلم في الجنب والخطين الحمر زي ما هم ما فيهمش اي جديد، لا تيشيرت المره دي فيه شغل، وطبعا علامه نايك، فالتيشيرت فيه شغل، تيشيرت جميل جدا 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 قسما بالله. ف يعني انا مش عارف انا عايش في حلم ولا لا، بس في اخبار كتير للزمالك حلوه الفتره دي، ما اعرفش ازاي، بس انا مبسوط، انا مبسوط بالزمالك قوي ومبسوط بالاخبار دي قوي بجد والله. معانا بقى الاخبار الحلوه اللي احنا مش متعودين عليها فبتبسطنا. انا شايف ان كل اللي فات ده اخبار حلوه وجميله للزمالك، بالذات خبر التيشيرت ومنظره اللي انا شفته، التيشيرت جميل جدا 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 كمان. في عندك خبرين وحشين، رقم واحد احمد الجفال. احمد الجفال لغايه دلوقتي ما رجعش، والناس في الزمالك مستاءه جدا منه هو ووكيله. ليه؟ هم قطعوا عقود كتير للزمالك بان هم هيجوا في اوقات معينه لفتره الاعداد وما جوش لغايه دلوقتي. فالنادي مستاء، انت دلوقتي لاعب على ذمتي وانا محتاج، قلت لك لا محتاجك خلاص، وهتبقى مع الفرقه وهتلعب، مش هتقعد دكه، او هتقعد دكه وهتلعب برضه، هتبقى واحد من القوام اللي هيلعب في الموسم كله مع الزمالك. وانت ووكيلك ذات نفسكم كنتوا متحمسين للفكره وقلتوا خلاص احنا راجعين يوم كذا، ما جاتوش بعدها لا خلاص احنا راجعين يوم كذا، ادوا وعد كذا مره وما جوش، ففي استياء جامد. والفكره كمان ان احمد الجفالي بقاله شهر مخلص مع النادي اللي هو السعودي ده، ابها ولا مش عارف كان في نادي ايه، وخلاص هو من غير نادي، فانت من شهر كان المفروض تبقى موجود هنا اصلا في مصر مع ناديك اللي هو الزمالك اللي انت كنت طالع منه اعاره الابها. فانا ما اعرفش انت بتعمل كده ليه، وانت بتضر نفسك وانت شاب في بدايه مسيرتك، والزمالك محتاجك، والزمالك ده من اكبر فرق القاره كلها اصلا، فانت ما تحلمش تلعب في نادي زي الزمالك اصلا. فانا مش فاهمك، انت بتعمل حاجه غريبه، حاجه غير مألوفه. فيا ابني اعقل وكبر دماغك وارجع النادي، وتعالى انت ووكيلك بقى، لان انت هنحتاجك في الموسم، وانت محتاجنا اكتر ان انت هتلعب في الزمالك، فاسمك هيتعرف تاني اصلا ويتقال اسم احمد الجفالي طالما بتلعب في الزمالك. الفكره بقى من كل ده ان مجلس الاداره لو ما بقاش صارم مع الواد ده، مع ان في اخبار بتقول ان مجلس الاداره هيوقع عليه عقوبات، فيا ريت ده يحصل. مجلس الاداره لو ما بقاش صارم معاه دي غلطه كبيره، لازم تدوس، اضغط، ادي عقوبات، مال اخصم منه فلوس، ادي عقوبات تأديبيه بان هو يتدرب منفرد، ادي على طول، ما تخافش من حاجه، ما تخافش من حاجه، طالما موقفك القانوني سليم ومدي اللاعب ده فلوسه، او هو اصلا كان في ابها بياخد فلوسه من الاعاره هناك، فانت موقفك سليم، فاعمل اللي تعمله، ما تخافوش، ما تبقوش جبنه، الجمهور وراكم طول ما في اي حد بيأثر في حق الزمالك، طول ما في اي حد بيجي على الزمالك والله الجمهور وراكم، فانتوا اعملوا اللي عليكم، ما تبقوش جبنه، ما تخافوش من حاجه، اعملوا اللي عليكم يابا انت وهو، والله العظيم احنا معاكم. فده اهم حاجه كان لازم اداره مجلس الزمالك تحطها في دماغها، وما تفرطش فيها، ما تفرطش في حق النادي مهما حصل، خليك مع النادي في اي حاجه، ما تفرطش في حقه مهما حصل. الخبر الثاني هو اخوان بزير.
اخوان بزياره كل شويه يطلع لك يقول لك عمر جابر كلمه، خالي مدحت كلمه، كبير البلد عندنا كلمه، الاداره كلمته، وقال لك انا راجع، وراجع عشان اشوف في المفاوضات مع الزمالك، اجي النادي واشوف المفاوضات مع اهلي دبي ولا شباب الاهلي بتاع الامارات ده. يعني يا ابني انت عايز ايه؟ انا مش فاهم. 3-1 واخد فلوسك، ما ترجع. تعرف اللي مشجعه ايه؟ ان مجلس الاداره لغايه دلوقتي ما وقعش عليه عقوبات ولا بعت له ايميلات بان هو موقع عقوبات، لا ده بيستسمحوه. تسمعوا على ايه يا ابني انت وهو؟ دوسوا عليه، ادوا له في دماغه، قسما بالله ادوا له في دماغه. بطلوا الا، بطلوا تبقوا قليلين، ادوا له في دماغه، امسحوا بكرامته الارض حرفيا يعني. اعملوا اللي عليكم وزياده يا جدعان. الراجل مقصر في حق الزمالك ومش راضي يرجع، راجل متآمر على الزمالك عشان يمشي عافيه. لا ده يتداس عليه مهما كانت اهميته، النادي اهم. ده هيجي مين؟ انا مت موتات احلى من كده بكتير. زيزو وبن شرقي وامام عاشور، فرجاني، طارق حامد، فوق يا جدعان. احنا هنهزر؟ ده هيعمل ايه؟ يا ده هيكون ايه بالنسبه للناس دي؟ لعيب كبير لعيب صغير في السن وهيتطور عن كده كمان بس انا مصلحتي اهم. احنا هنهزر يا جماعه؟ لازم يبقى في تركيز في كل حاجه، لازم يبقى انت تحفظ حق النادي وحق الكيان قبل اللاعب، عن ابو اللعيبه كلها قصاد الكيان، ده رقم واحد. ويا جماعه طالما انتم بتدافعوا عن الزمالك وعن كيان الزمالك وعن حق الزمالك وعن اي لاعب بيتمرد عن الزمالك، احنا معاكم. دوس، قسما بالله دوس، الجمهور وراه. الجمهور مش هيحب لاعب على حق الزمالك، على الزمالك يعني. الجمهور مش هيحابي مع لاعب قصاد الزمالك، لا. غرف ده يا الزمالك رقم واحد عندي، ده كده، ده لازم، ده رسمي، لازم كلنا نكون حاطين في دماغنا كده يا جماعه. ده اهم حاجه. دول الخبرين الوحشين اللي هم بقالهم فتره اصلا موجودين فما يعتبروش جداد، بس ده المستجدات بتاعتهم. اهم حاجه الاخبار الحلوه كتيره الفتره دي. اهم حاجه ان في ناس قلبها على النادي الفتره دي وعايزه تشتغل، اللعيبه هتاخد فلوسها ومستحقاتها وهيخشوا الموسم بتركيز على ان هم يحققوا حاجه ان شاء الله. ان شاء الله الزمالك هيعمل موسم كبير جدا، احسن حتى الموسم اللي فات. ان شاء الله الزمالك بطل الدوري ودوري ابطال افريقيا.